اخوان هينا وصلنا القهوة معنا الفخم، اسعد الله قلبك ومساك وروح مالك معصب. هلا يا روحي، اسمع تحياتي لك قلبي انت. اسمع هون واحد يطلع لي فوق عند الباب، واحد يضل عند الباب من ورا. طبعا يا جماعة الخير قد ما انا متحمس صرت مخرج، صرت مخرج. روح تعال انزلي، كم بدهم يقتلوني المصورين، يقتلوني. هنا يا اخوان وصلنا. تعال تعال، واحد يطلع لي عند الباب فوق. تعال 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 تعال، تعال. وقف هون يلا. طلع يا اخوان، تعال تعال شوف، شوف للعاشق الولهان، شوف العاشق الولهان. اخوان المقابلة راح تكون هون عشان الناس جوا وهيك. صور لي البوابة. اسمع انا على الدرج، اقول له اسمع بالضبط، تقول له في وحده من لبنان، انسى لو تشوفها حنكك راح يوقع. راح يطلع برد يا رضا برد. لا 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 لا، قول له اسمع بسرعة بسرعة بسرعة، بدها تروح بسرعة. يلا باي، يلا باي. بدي اغني له حبيبي انت وينك من زمان. يلا غاد غاد، الصوت عليه مش علي، الصوت عليه مش علي. ارفع ارفع لفوق، دير بالك. لا لا اسمع، الباب راح يفتح من عندك، تعال من هون، تعال من هون. والله هي بتستنى فيك، هي تحت. اسمه ضياء. واحد والله ايش ابو الزربه. انت مش انا ما شفتك. حبيبي انت وينك من زمان، كملها. والله قشعر بدني والله. ابو الزربه انت زلمة مش منيح معي. ليش؟ لأن شو عملت لك؟ والله انا امبارح بقول لك بدي اشوفك بتقول لي تعال. وين؟ بقول لك؟ وين اجيك؟ على الكافيه. وين تجي؟ دي عزومة مركبية يا باشا. يسعد دينك، شو بحبك يا bro. والله كيفك ابو الزربه؟ شو اخبارك؟ تمام؟ يسعد دينك حبيبي. شو اخبارك؟ خشوا. هي لا استنى استنى استنى، في ناس بدي اياك هون شوي. شو اخبارك؟ اول شيء شو اخبارك؟ حبيبي كيف امورك؟ شفت القصة اللي عملها هاي مع شو اسمه؟ مين؟ لورنس، حلوة. هيها حبيت. كيف حالك؟ وحياة اختي خفت، وحياة اختي الوحيدة خفت انه طالع ضياء. okay كبسة، احنا ابو الزربه جايينك كبسة. انت مش ملاحظ مازن اخوك اليومين كثير مشتاق لك؟ اسمع خفت قشعر بدني كل ما يقول لي اقول طب يا زلمة يجي ضياء خلصني انه ايش في، بس خطط انت وياه شكلك صح؟ اه يا زلمة انت حلمه لك. اقسم بالله يا اخوان نفسي اشوفه، بس الزلمة طالما انت لا رند ولا ساره ولا مريم ولا حنان استنى. هاي اشاعات هسه طلعت معه اقسم بالله. ابو الزربه اشوفك بس انت ولا مرة، انت زلمة. خلي لي هاي بالخلفيه، دقق عليها ال focus هون. انا انساني، انا انساني عادي. ال focus بدي اياه هون. قول لي ابو الزربه، اول شيء الف مبروك. الله يبارك فيك. القهوة اجمل من هيك ما في عن جد. حبيبي يسعد لي اياك يا زلمة. ام المجاملة يا رجل، يا زلمة فوت بعدين اعطي رايك، القي نظره اقل ما فيها من الباب من برا. منيح ما اعطيت رايك وانت قاعد في الدار.